السلام عليكم حبيباتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. رجعت لكم فيديو جديد. عارفه تعطلت هاد المرة كنحط الصراحة كل نهار، وعاوتاني مرة كاع نهاريه ونهار لا، ولكن هاد المرة تعطلت، غيسمحوا لي وصافي. المهم شي ظروف وهذا هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين، ومرحبا بالناس القدام اللي معايا، ومرحبا بالناس الجداد، راكم كتنوروا القناة، وشكرا لكم بزاف على التفاعل. الانسان المهم يصيفط تعليق ولا شي حاجة، شكرا لكم بزاف، راني كنفرح بزاف هاد التعليق اللي كتخليو ليا. ايوا المهم اش غنقول لكم، هنا هاد 3 ايام الاخرى يوسف ضربت ليه الجلبه بعد عناء طويل وتفكير طويل، وكذلك جا مول الدار وضربوا البرد، وصافي بقيت ملهيه وصافي داكشي علاش ما صورتش. هنا صراحة خديتي بعض الفيديوهات اللي تنحط في الصفحة ديالي في الفيسبوك، وقلت حين ما صورتش شي حاجة اللي نحط في اليوتيوب صراحة، وقلت صافي راه غبرت بزاف، خاص ضروري نبان عندكم هنايا. المهم راكم عارفين هاد الوقيته كلشي الناس ضربهم برد، كاين هاد الريح حتى يدور والله. الله يجيب الشتا هي اللي غتحيد الامراض، اما هاد الجو هذا والله العظيم تخرجي نهار واحد في الشمس صافي ترجعي حالتك مريضه. ايوا صافي يوسف وليت درت ليه التلقيح. المهم جات واحد شوية ديال السخانه، نتمنى ان شاء الله ما تشهدش عليه. غير اليوم عاد درت ليه التلقيح في الصباح. ايوا هادشي اللي كاين. هنا بديت كنشارك معكم فيديوهات اللي كي قلت لكم تنحطهم في الفيسبوك. المهم هنا بعض الشهيوات مرة كندير شي حاجة. بغيت نوريكم نيت هنا بالنسبة لداك بانيني اللي قلت لكم داك النهار، واش كي يعني تقدري ديري فيه شوية، صراحة جا زوين بزاف. صدق ليا، يعني ماشي غير تسخني فيه الخبز وصافي، ولا تسخني فيه المسمن، اولا ديري فيه بانيني، لا تقدري انك تشوي فيه، ديري فيه شوية الكفتة، ديري la dinde، ديري اللي بغيتي. صراحة انا درت كاع داكشي جربته فيه والحمد لله صدق. هنايا كيف كتشوفوا هذا الماء دايرة فيه الحمض، كنشربوه على ود زعما الدهون. ايوا والماكله ديال الريجيم مرة هادشي اللي كاين. المهم راني عارفه بان اليوتيوب ما خصناش نغبروا عليه، وانا هاد المرة غبرت نيت غبرة والله، ولكن راني موجودة في القناة الاخرى، قناة تجربه حياة مع تيفا، والله الا راني موجودة فيها. علاش؟ لان هي دروكا كيفاش كندير، كنحاول ما نغبرش فيها. يعني مثلا كندير 2 فيديوهات في النهار كنسجلهم، لان هي ما محتاجاش انك تجلسي تصوري بحال هكا، هي كتكون المهم واحد الموضوع في بالك كتخدمي عليه في دماغك، يعني كتخدمي بالتفكير بالعقل صافي. وكان نحاول انني نسجل 2 فيديوهات وندير 2 مواضيع اللي كنكون اصلا déjà باحثه عليهم، déjà يعني عارفه بزاف ديال الحوايج انني نهضر فيهم صافي. وكندير 2 فيديوهات، كنخلي كنرمي واحد بحال اليوم وواحد اخر الغد ليه، يعني كنحاول ندير هكايا، لان باش نلقى الوقت انني نسجل مثلا هي فيديو واحد في النهار. كنقول انا جالسة انا وجدت التصوير وجدتو، اللهم ندير 2 مواضيع ونحطهم. وصراحة في الاول ديال القناة ما كنتش كندير هكا، كنت نسجل كل نهار وكل نهار موضوع. وهذا شنو اللي خلاني نعجز، هو كيف قلت لكم السوايع اللي كانوا كيتحيدوا. ولكن واحد السيد هو مصري سميتو متوحد فكرة، راه تكونوا عارفينه، انا متبعة مع هادشي ديال اليوتيوب وديال، وهو اللي نصحني قال لي خاصك ضروري ترجعي تحطي في القناة، حتى لو تينقصوا السوايع ما تديهاش فدوك السوايع نهائيا واش كيتنقصوا لك، وكملي الخدمة ديال القناة، لان ماشي ساهل. راه من شهر 3 في 2023 بديتها، يعني راه ماشي ساهل، وعندها بزاف ديال الذكريات في قلبي الصراحة. عزيز عليا القناة بزاف، ما قدرتش نتخلى عليها بهذه السهولة واخا غبرت عليها، ولكن مع ذلك ان شاء الله راني غنحاول ثاني نرجع. حطيت فيها بعض الفيديوهات، نتمنى ان شاء الله تدخلوا عندي تماك، والله راكم تتنوروني لا هنا لا تما بكل صدق وبكل صراحة البنات، يعني ما كنهضرش غير من فراغ، والله شاهد على كلامي. وراه حتى القناة راه تكون عندها واحد المعزه، والله العظيم تتكوني يعني صافي كتولي تبغي الحاجة اللي كديري، كيعجبك الحال، الناس اللي معاك حتى هما كتفرحي بيهم، كتعرفيهم انهم كيتسناوك انك تحطي فيديوهات جداد، كيتناقشوا معاك في مواضيع. يعني هادشي راه القناة راه واحد الدور كبير في حياتنا، لعبوا واحد الدور كبير في حياتنا. انا بعدا شخصيا هذا هو التفكير ديالي الصراحة، لاني كنلقى راحتي في هذا الشيء، ماشي كنديرو غير هكاك وصافي. ما غاديش نقول لكم ما كرهتش نربح منه، اكيد بغيت نربح منه بحالي بحال اي وحده دايرة قناة، ولكن يعني انا باغية هذا الشيء، ماشي دايراه بزاز ولا، انا باغياه. والناس اللي دايرين قنوات راه غادي يحسوا بكلامي، وما كاينش مصعب من بداية القناة، صعيبة بزاف، ولكن صبر يعني ما نديرو. يعني معظم البنات دروك علاش كنهضر على القناة، لان اصلا معظم البنات اللي عندهم قنوات هما اللي كيتفرجوا فيا، هذاك الشيء علاش كنحاول نناقش معاهم الموضوع. يعني راه ماشي بوحدك اللي لاقيه صعوبات، ماشي بوحدك، ولكن فاش كتجي تشوفي ناس كيفاش بداو كتقولي اللهم لك الحمد انا غادية في الطريق الصحيح. وكيف قلت لكم هاد الولد هذا ولا الراجل هذا اللي داير قناة مصري متوحد فكرة، في النهار فاش تشوف شي فيديو ديالو على كيفاش بداو كيعطيك واحد الشجاعة انك تصبري وتزيدي القدام. ماشي سهل، الا بغيتي تنجحي بسرعة راه حنا عارفين الطريق باش تنجحي بسرعة ديال انك ديري شي حاجة ما هياش، اولا الا كتعرفي شي وحده عندها شي قناة كبيرة وهذا هادشي، الا ما طلباتش منك شي ثمن اللي باهظ وشوف اصلا واش تجاوبك ولا لا. لو كانوا تيتعاونوا مع القنوات الصغار كره كاع القنوات الصغار ما عاد فين وصلوا، ولكن للاسف ماشي كلشي تيبغي يتعاون. وما نكذبش عليكم انا ما عنديش الحاجة لاي وحده اصلا يعني بزز منها تجي تعاوني ولا لا. انا ما كرهتش ننجح بوحدي، ما باغيش اصلا شي حد اللي نبقى نطلبو ونرغبو باش يجي يعاوني، لا. ما غاديش نقول لكم ما حاولتش، حاولت ولكن ماشي بالطليب، انما صيفط message واش ممكن تساعدي معايا في القناة ديالي طلع شوية وهذا. كاين اللي جاوباتك، كاين اللي ما جاوباتكش، كاين اللي كطلب منك شي مبلغ اللي باهظ صراحة. ايوا المهم حنا معليش، حنا غادي نصبروا لان باغيين واحد الحاجة نوصلوا ليها غادي نصبروا عليها. بالنسبة ليا انا جوج قنوات راه ماشي ساهلين بصح، تيجيو ليا مني الوقت كتير، ولكن كل وحده فيهم، كل قناة فيهم عندها واحد المعزه خاصة بالنسبة ليا. نقدر نستمر غير في وحده، نقدر نستمر فيهم بجوج، لما لا، على حساب. المهم هو اني ما كرهتش صراحة ينجحوا ليا بجوج ماشي طمع ولا، وانما حبا فيهم بجوج. كل وحده عندي فيهم فيديوهات كنتفكر بهم شي حوايج اللي زوينين اللي كيعنيوني شخصيا، ونتمنى ان شاء الله خير. هادشي اللي كاين البنات. المهم بالنسبة لهذا الفيديو كي قلت لكم هذا فيه غير شهيوات البنات شاركت معكم غير شهيوات وصافي. يعني هادشي اللي كندير مرة على قلت الله اكبر يكمل الاذان نكمل معكم. قلت لكم البنات كل مرة اش من شهيوه كنديروا صافي. المهم الحاجة اللي كياكلوا وليداتي راه كنطيبها، الحاجة اللي ما كياكلوهاش راه ما كنعذبش فيها راسي البنات، والله ما كنعذب فيها راسي، حيت باش نبقى نطيب انا ونحط تما ما ياكل لي حد. لا بالنسبة لهاد الجلاده اللي كتشوفوا والله البنات ما كياكلوها، تناكلها انا هادي، ما هما ما تياكلوهاش. يعني ما كلتهم شوية يعني فيجا الصراحة، ماشي بحال الدراري اللي حطيت لهم ياكلوه، لا كل واحد وما كلتو كل واحد. ماشي نقول لكم انا ولفت لهم هكاك، ولكن هما والله الا هكاك دايرين، الله يهديهم وصافي. المهم البنات بالنسبة بغيت نقول لكم بالنسبة للتلقيح راه ضربت الولديه ديال 5 سنين، وكاينين الناس اللي ضربوا 3، كاينين اللي ضربوا 2، على حسب كل واحد كيفاش. ما فهمتش انا الصراحة علاش ضربوا 2 و3، يمكن كاينين شي جلبات ما ضربوهمش قبل. المهم انا قبل ما ندخل سولتها، لاني شفتهم كيضربوا الجلبه هذا 3 و2، صراحة جاتني قاصحة وسولتها قلت لها عافاك 5 سنين شحال من وحده، قالت لي وحده، عطوه شي نقاط صافي، وضربات لي هذيك البرا تاع 5 سنين وتهنيت. واخا دابا مريض وهذا ماشي مشكل، غادي نحاول نعطيه الدواء ديالو ان شاء الله يكون بخير. يعني اما جلبه ديال البوحمرون اللي كانوا هذوك الاقاويل وهذا الشيء راه الهضرة، والله بعد صراحة ماشي نكذب عليكم، الناس كبروا الموضوع اللي خلونا حنا نخافوا كأمهات، وشحال حنا مرعوبين، وشحال حنا واقفين حدا المدرسة دايرين اضراب ولا شنو كاع دايرين والله. اما ماشي شي حاجة، اللي جالب راه ما باقيش كيجلب، وما لا قال لك اللي جالب كيجلب، واخا جلبتي كيجلبوا ليك، ما عرفتش واش كاينين شي مدن اللي داروا معاهم هكا، العلم لله. حنا بعدا هنا في اي شرير لا، ولكن ماشي غير مدرستنا، مدارس اخرين، لاني شفت شي مدارس تا هما لقيتهم اليوم في السبيطار تيقولوا الاسم تاع المدارس نفس الحاجة. يمكن زعما حيت هنا الناس وقفوا واحتجوا على اللجنة انها تجي المدرسة، ما عرفتش. المهم اللجنة حنا ما جاتش، ولكن حنا مشينا للسبيطار ضربنا الجلبه. ايوا دابا باقي مهدي تنشوفوا المدرسة ديالهم باقي ساكته لحد الساعة حتى نشوفوا اشنو غادي يديروا. ايوا البنات شوفوا هذا الشكل ديال البطاطا. نرجعوا للموضوع ديالنا، تنسى البنات ولا تنبقى غادية صراحة معكم في الهضرة. المهم شوفوا هاد البطاطا شفتها عند واحد السيد دايرها، هو صراحة صيني، هو داير قناة وعجباتني وقلت والله حتى نجربها. المهم شفتوا الطريقة باش قطعت بطاطا هنا، راه سلقتها واحد شوية ماشي بزاف، يعني شوية يلاه بدا الماء تيدير تيطبخ ولا شنو تقولوا ليه. صافي وانا نحيدها وانا نقليها في الزيت، جات زوينة ومقرمشه عجباتني، واخا الدراري ما بغاوهاش حيت كي قلت لكم انا الدراري بوحدهم، ولكن وليداتكم والله تعجبهم، زوينة بزاف ومقرمشه. ايوا البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وقبلوا عليا على التصوير هذا، لاني كي قلت لكم راه فيديو طويل ورديتو الفيديو هكا يكون فيديو بالطول ورديتو انا بالعرض باش يعني نحطو في اليوتيوب. واخا راه قال لك دروكا ماشي مشكل انك تحطي فيديو بالطول، ولكن فضلت انني نحاول نغير فيه في المونتاج باش ما يوقعش شي مشكل في القناة ولا شي حاجة ما تعرفوا. هانتوما شفتوا البنات كيفاش جات هاد البطاطا، جات زوينة صراحة عجباتني. ايوا هادشي اللي كاين. ما تنساوش البنات تخليو لي like الفيديو وتعليق، لان والله كتساعدوا القناة ديالي تزيد للقدام، والله ماشي ساهله القناة راكم عارفين. نتمنى ان شاء الله تعليق و like باش القناة تزيد للقدام شوية، حتى هي راه قربت نكمل فيها عام، ما بقى والو، نهار 18 في الشهر غنكمل عام في هذه القناة. نتمنى حتى هي ما يبقاوش ينقصوا لي عاوتاني سوايع، ولكن ما كنتش خدامه عليها بالمعقول، يعني كنت نحط مرة وصافي. الا كنتي باقا مبتدئة وبغيتي ديري قناة خدمي عليها من الاول، ما تبقيش تحبسي، لان في الوقت اللي كتحبسي كتخرجي على القناة، وهذا الشيء اللي وقع ليا. مع.